السلام عليكم حبيباتي، كي راكم ملاح؟ اليوم في نهار الزوج تاع العيد نديرو حنا محمر بال champignons. ان شاء الله يتمنى يعجبكم ان شاء الله الوصفة تاعي تاع اليوم وجربوها. نبداو على بركة الله. في هذه الوصفة نحتاج الى اللحم، طرف تاع اللحم. لازم نغسلوهم قبل ما نطيبوهم برك، وكي نقطعوا الماشية تاعنا لازم ما نغسلوهمش، لازم نديروهم قطع قطع ونديروهم في congélateur، وقت الحاجة نغسلوهم. نبداو على بركة الله. نجيب هنايا نص حبيبه تاع بصل مع زوج سنينات تاع الثوم، نطحنوهم. دروك نديرو les épices تاعنا. les épices عندنا سكنجبير، عندنا فلفل اسود، عندنا كركم، كيري تاع اللحم، شوية ملح. نديرو اللحم تاعنا يتقلى فوق النار. وهنا حبيباتي بعد ما تقلى نجيبو كاس تاع ماء ونمرقوه. ونبلعو cocotte-minute تاعنا مدة 20 دقيقة حتى يطيب اللحم، ولا نص ساعة على حساب اللحم. انا هنا حبيباتي بعد ما مرت عليه 20 دقيقة راني جبت اللحم تاعي، رميت عليه هنا شوية champignons، زدت له شوية قرفه مطحونه، وكنت درت معاه قرفه عود. وهنا حبيباتي بعد ما طاب، ما درت عليه 10 دقائق، جمرت المرقه تاعنا. نتمنى حبيباتي تعجبكم. اللحم طاب زبدة. هذا هو فطورنا تاع نهار الزواج تاع العيد. نتمنى حبيباتي تعجبكم. اذا جربتوا عجبتكم لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد مني احبائي. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام مع فيديو اخر ان شاء الله.